الشارع دي ولا لسه في حاجه؟ لا خلاص احنا بقى نطلب منهم نروح من عند الشارع اللي قدامنا كده من عند الشقه اللي جايه. يا قول له مش شكرا يا حاج. كمان؟ اه انا عايز تحضر كيكات في الاول. عايزين كمان اجي. ماشي. دي واحدة تقول لك اهو. يا ابني دي مش هقول لك ايه. امنع المدخل احنا كده كده هناخد الورده ونيجي. خلاص يا ابو سادس. خد منك بقى. بس يا ابو سادس. هاخد بقى دي. طب ما تدورش على هناك. اه بس انا هناخد دي. انا هيجي من هنا والله. والله جاي هنا. معايا معايا. البخلية 10 إبريل 2020.